عارف ثاني غادي يجوني بزاف ديال الانتقادات في هذا الفيديو، ولكن الواقع هو هذا الاخوان، ما عندي ما ندير. دابا يا اخي الكريم، وعيب وعار انك دير الاشهار لواحد السيارة وتقول حقا 9 المليون، 10 المليون، 9 المليون، 10، 8 ونص، وهي عندها 30 عام. يا اخي الكريم، كاين شي ناس اللي كيديروا اشهارات، مثلا على سبيل المثال، مثلا الجولف 4 عندها 30 عام، تيقول لك 8 المليون، سيارة اقتصاديه، هذه ما تلقاش احسن من الداسيا. المشكلة انه كيقول لك احسن من الداسيا واحسن من الحديد ديال دابا. كاين اللي كيقول لك 190، كاين اللي كيقول 250. واش 190 انا غنحط فيها 9 المليون ولا 10 المليون؟ يا اخي الكريم، غنحط فيها 8 المليون ولا 9. كيقول لك العشاقه، الناس العشاقه، انت اش من عشاقه؟ الله يهديك، اش من عشاق؟ واش كتعداو على عباد الله؟ واش كتعداو؟ كيقول لك الحديد ديال الدرويش، هذا هو الحديد ديال الدرويش. واش الحديد ديال الدرويش هو يخلص 1500 درهم ديال الضريبة ويخلص 4500 درهم ديال l'assurance؟ هذه من واحد الناحيه، من ناحية اخرى انه تاكل ليها 2000 درهم في الشهر ديال المازوت، وكتقول حق الحديد ديال الدرويش. منين جات الحديد ديال الدرويش؟ منين؟ باش من صيفطك انت كتهضر كتقول الحديد ديال الدرويش؟ باش انا بالنسبة لي حديد ديال 30 عام غنعطيها مثلا في ال C15 3 مليون، نعطيها في ال C15 ولا 2 مليون ونص، ونعطيها في الاكسبريس عندها 30 عام وعندي الرباح فيها. علاش؟ حيت مثلا هذيك ال C15 ولا هذيك الاكسبريس اللي شريتها ب 3 مليون، اقل تقدير انني الا خدمت على راسي غنرد بها 2000 درهم، 2500 درهم، 3000 درهم. كاين اللي بالشطاره ديالو يقدر يرد بها 5000 درهم في الشهر بهذيك ال C15 اللي عندها 30 عام. ولكن الجولف 4 يا اخي الكريم، وضح للناس قبل ما تبيع لهم، وضح لهم، قول لهم حقا ها الوراق ديالها شحال دايرين، ها هادي، وضح لهم ها البياسه، هاد البياسه الا خصاتك شحال غادي تكلفك، هادي الا خصاتك شحال غادي تكلفك. راه كاين اللي مسكين يا اخي، انت اللي كتضحك عليه كتقول لي 9 المليون، جامعه في 4 سنين ولا 5 سنين هو كيجمع في هذيك 9 المليون. كاين اللي بياسه وحده خصو يخدم عليها شهرين، بياسه وحده خصو يخدم عليها شهرين، ما يمسش ال salaire ديالو، يحطو فقط في هذيك البياسه، مثلا في الجولف 4 اولا في 190. نقولوا 190 الموتور ديالها نسبيا ما فيش مشاكل مقارنة مع الجولف 4، ولكن ما تبقاوش تضحكوا على الناس اصاحبي، ما تبقاوش تضحكوا عليهم. الحديد القديم بالثمن ديالو، اي متفق معاك، نشريها ب 9 المليون، نشري ال 190 ب 9 المليون، نشري الجولف 4 مثلا ب 9 المليون، نقدر نشري الجولف 3 ب 5 المليون، 6 المليون. ولكن في حالات الا كنت عشاق، شنو هي عشاق؟ عندي الفلوس، عندي الفلوس، غنحط هذيك السيارة، غنحطها، غنهزها في ال week-end ولا في شي عطله ولا في شي حاجة نقضي بها، كيف ما كنقولوا نفوج بها شوية فقط، وعندي سيارة اخرى داسيه ولا شي حاجة كنقضي بها الاغراض ديالي. ماشي تقول لا الدرويش، الحديد ديال الدرويش. منين جا الحديد ديال الدرويش؟ منين؟ واش الحديد ديال الدرويش هو انك تدخلو يعني في واحد المعمعة ديال الميكانيك، البياس غالي يتسلف، هذا هو كتهزها من الدرويش. لذلك الاخوان ردوا البال، ردوا البال بزاف بزاف من هاد الناس هادو اللي كيديروا هاد الفيديوهات وكيقول لك حديد ديال الدرويش، ردوا البال. وانا فقط نصيحة ديال الاخوان، وتحياتي لكم.